مايو من العام 2021. نيران تشتعل في غزة، حرب لم تعشها المنطقة منذ زمن، وهجمات لم تتوقعها إسرائيل، قبة حديدية اخترقتها الصواريخ الفلسطينية، وبعد أيام من القصف المتبادل ودمار لحق بأبراج غزة وبنيتها التحتية، كان الجميع يبحث عن رجل يجلسهم على طاولة المفاوضات. وبينما كان يعتقد البعض أن الأمم المتحدة أو حتى واشنطن أحدهما سيوقف تلك الحرب، جاء النبأ من القاهرة: هدنة سريعة ومعابر مفتوحة ومفاوضات من جديد. وأحد رجالات مصر في قلب غزة مندوبا عن الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي ومحاطا بعدد كبير من المرافقة، وطئت قدما عباس كامل رئيس المخابرات المصرية أرض غزة ليعلن عن نفسه بين أقوى رجال المخابرات في العالم. فمن هو رجل الظل في مصر؟ ولماذا عباس كامل ليس غيره؟ هو الرئيس السادس والعشرون للمخابرات العامة المصرية، وهي أحد الأجهزة التي تطبق عليها السيادية في الدولة، مثل جهازي المخابرات الحربية والأمن الوطني. كامل الذي رافق السيسي كظله منذ الظهور الأول وحتى اليوم، ولد في العام 1957 وأكمل تعليمه الدراسي حتى تخرج من الكلية الحربية عام 1978 برتبة ضابط بسلاح المدرعات. ولتميزه بين أقرانه حصل على دورة من الولايات المتحدة الأمريكية بالمدرعات المتقدمة، كما منح الفرصة للمشاركة بدورات كبار القادة بالقوات المسلحة المصرية. عين بعد ذلك مساعدا لملحق الدفاع المصري بالتشيك، ومن ثم دخل عالم المخابرات من أوسع أبوابه، حيث تدرج بالمناصب بإدارة المخابرات الحربية والاستطلاع، وذلك بفرع الملحقين الحربيين، حتى بات رئيسا للفرع. ومع وصول السيسي لوزارة الدفاع كان لعباس كامل دورا في ضبط إيقاع القوات المسلحة، ففي العام 2012 شغل منصب مدير مكتب القائم العام للقوات المسلحة. ومع وصول السيسي لرئاسة الجمهورية عينه مديرا لمكتب رئيس الجمهورية، وكان مرافقا له في العديد من الزيارات والجولات، واستمر في منصبه حتى يناير من العام 2018، حيث كلفه الرئيس بتسيير أعمال جهاز المخابرات العامة. وفي يونيو من ذات العام عين رسميا رئيسا للمخابرات المصرية. تحول كامل من مكتب رئيس الجمهورية إلى جهاز المخابرات وضع العديد من إشارات الاستفهام حول كفاءة الرجل وخبرته في هذا المجال، إلا أنه في الواقع نسف كل تلك التكهنات خلال مدة قصيرة، فتحول من كونه رئيسا للمخابرات إلى جوكر المحروسة في علاقاتها الخارجية. فبات الرجل يختصر في شخصه أدوارا مفتاحية كثيرة للمحروسة. فبعد سنوات من تراجع دور القاهرة على مستوى العلاقات الدولية، اتضح أن السيسي وجد ضالته في عباس كامل، حيث بات مفتاحا لاستعادة مصر بريقها الدبلوماسي. ففي وسط أزمة سد النهضة التي أرهقت مصر سياسيا ونفسيا، نفذ عباس كامل جولة بمحيط إثيوبيا استغرقت معه أسبوعا واحدا، وتركت أديس أبابا تفكر لشهور طويلة، إذ وقع من خلال تلك الجولة اتفاقيات شراكة عسكرية عدة مع دول مثل جيبوتي وكينيا وأوغندا. ويمكن القول بأنه نجح بجعل مصر تحاصر إثيوبيا وهي ليست على حدودها. ثم انتقل في زيارات مكوكية لكل من السودان وليبيا ليحل بعضا من الخلافات العالقة في تلك الدول، أو حتى ليعيد ترتيب أمن حدود المحروسة دون قطرة دم. فقبل زيارات عباس كامل يمكن القول أن مصر كانت تعيش وسط جبهتين، الأولى في ليبيا التي لم تنطفئ بها نيران الحرب الأهلية ما بعد سقوط نظام معمر القذافي،
والثانية في السودان التي أزاحت حكم عمر البشير وتعيش على فوهة بركان من المتمردين والميليشيات المسلحة. فبدلا من أن تخرج الطائرة المصرية لتحمي الحدود على مدار الساعة، فضل عباس كامل أن تبقى التوترات بعيدة عن حدود بلاده. وتكرر المشهد من جديد في حرب غزة التي لم تكن أقل وطأة من السودان أو ليبيا. وحينها ما كان من السيسي إلا أن يكلف عباس كامل بالمعضلة ليجد لها الحل دون خسائر، وفي ذات الوقت يعيد هيبة مصر السياسية في العالم العربي. فبينما كان يعتقد الجميع أن مصر لن تتدخل في حل النزاع، خصوصا في ظل وجود حركة حماس المقربة من إيران والإخوان المسلمين، والتي سبق وأن صنفت القاهرة بعضا من قادتها على لوائح الإرهاب، إلا أن سياسة كامل العابرة للحدود رأت المشهد من زاوية مغايرة. فكانت البداية بإعلان مصر وساطتها بين إسرائيل والفصائل الفلسطينية لوقف القتال وفتحها الحدود البرية مع غزة، ثم تكفلها بمهمة إعادة إعمار ما دمر خلال الحرب، أمور رفعت من رصيد القاهرة السياسي في سرعة البرق. ثم جاءت زيارة عباس كامل شخصيا لقطاع غزة للتفاوض على هدنة طويلة الأمد، ثم انتقاله منها إلى رام الله ومنها إلى تل أبيب ليضع اللمسات الأخيرة على الاتفاق، مؤمنا بذلك شقا حدوديا جديدا لمصر، وفاتحا بذلك مسيرة جديدة في العلاقات بين الدولة المصرية والفصائل الفلسطينية، ليكون ذلك الاتفاق تتويجا لمسيرة عباس كامل التي انطلقت قبل ذلك بعامين مع جهاز المخابرات، وحولته إلى الرجل الأبرز في المنظومة السياسية للدولة، حتى وصفته المواقع الغربية باليد اليمنى للرئيس عبد الفتاح السيسي. وقد ظهرت أهميته من خلال الفرقة التي رافقته خلال زيارته لغزة، وهي قوات GIS، والتي تعتبر قوات النخبة في جهاز المخابرات المصرية، حيث تستخدم في حماية الشخصيات المهمة وتأمين وصولها، كما تتولى مهمة حراسة وتأمين الشخصيات الرسمية، ويسند إليها بعض المهام في تأمين وصول مطلوبين خطيرين للجهات الأمنية، خصوصا الذين يقبض عليهم خارج الحدود. مسيرة عباس كامل لم تتلخص في السنوات التي قضاها كرئيس لجهاز المخابرات المصرية، فقد حصل سابقا على العديد من الميداليات والأوسمة، أبرزها ميدالية الخدمة الطويلة ووسام الجمهورية من الطبقة الثانية ووسام قائد من دولة البرازيل. يستمر عباس كامل اليوم في منصبه، ويستمر ظهوره ودوره الملفت في العديد من القضايا البارزة في مصر، ليحجز بذلك لنفسه مكانا بين ألمع قادة المخابرات المصرية عبر التاريخ.